روح شوف ليه، شو كاين، كاين معمر خالد ولا كاين. خلينا نبيعوا لك. عبد الله هذا جينا خاوتنا. السلام عليكم، صحيتو صحيتو. انا عاودنا لكم وهي تاع اللي قال تاع بوكا كاينه منها، الكارثة تاع بوكا كاينه منها. ماتوا مساكين كاع، نساء فاميليات ماتوا. والله خاوتنا شوف ننصحكم لله، هذا خاطيني ها problème اللي فيكم ولا فينا كاع، فينا الجزائريين. شوف ننصحكم لله، هذا نصيحة ربي سبحانه. خوتي ما تشكوش بروحك، روح الياس هذه عمر ربي يحاسبك على عمرك، والموت تعرف حتى غرق واعرة. هذو جماعة كاع من فوق صاحبي باش نفهمكم منين هذا. صدقوني برك كاين فوق هذاك. لا من فوق ماشي كاع. شوفوا والله يا خوتي كاع كاع. شوفوا خوتنا ربي يا ردواز 16 واحد 17. شوفوا خوتنا والله غير نهضر معاكم لله. هذا شوف انا 100000 زوج normal. انا تغيبني عمري شوية بعد راجع تاع يماك وباباك. دار وحده فيها شوف دار وحده قالوا لنا اختو. سلام ما تمشي هذاك سلك ولا لا؟ هاكا قعدوا خمسة حيين، خمسة باقي حيين، واحد هو واختو ميت، راحوا النساء ماتوا. خوتنا والله غير مانيش فاهم انا كاين في اوروبا، باش نروح انا معاكم نتبعكم. شنو كاين في اوروبا؟ كاين الذهب عمر طوال. والله خوتنا غير اسمع تخرج اليوم باك ديسباري باش خلينا نجيب الدرون هكذا. شوفوا ماذا فيا انا؟ نحوس عليك. ايه دور جاينا يا مصطفى وخاوتنا. شوفوا راكم تريسكوا على نفسكم وهم يبيعوا فيكم العباد حلمكم كباش. هذا يقول لك كباش راجل عبد كيما انت داروا كبش. العمر هذه عند ربي غالية، حافظوا على مالكم وحافظوا على دولتكم، ماشي هكذا. والله غادي الله يعاونكم هاكا الرجالة، فهمتوا؟ صافي شوفوا خاوتنا خموا على مالكم، ما تخموش على مالكم. هذه مرا مع اختها. جزاك الله ان شاء الله. يا ابن عمي موت وهضره، الشعب يهضر بزاف، حنا نهضروا. هاي بنت حتى فلان مع اخوها، بنت فلان الحراقه. والله خاوتنا صدقوني بربي غير هذه حاجة، هذه حاجة مؤسفة بزاف، ما تقدرش تعبر على شعورك كاع. كاش ولي انا كي نروح نهرب مع اختي نضحك انا اختي. علاش نضحك انا اختي؟ جا خاصها سي راجل انا متزوج، انا متزوج ولا ما تزوجش كاع. هذا دير كيلو زوج. والله غير سمعوا لنا، سمعوا لنا بزاف. ولا يروح يحرك ولا ماشي يقول باللي انا اللي contre عليكم. هضروا الصح c'est صح. شوف هذا هبره كاع. وحدين قبضوها، قبضوا les gardes corps تاعنا. شوف شنو داروا موتور، داروا كرتونات غير باش يديروا لكم. شوف كرتونة داروا موتور 115 و moteur neuf 45 شازين. خاوتنا شكون ديروا روحكم كوطه راشيه. صح اخويا الراجل لاباس، والله لاباس. كانوطا موتور كاش هو صح ميغا صح 115. اي 115 يدي 50 100 مليون 300 مليون. كانوطا يدير 45 مليون 80 مليون. يا عمركم غالي على الموتور، تاكل لا في فيسكم وفي ماليكم. انا من يقول لكم خليكم الحرقة، روحوا. انت جيت صاحبي كنا شي البارح وطون راه 100. ها وين نديرو؟ هاوليك شوف غنهبط. معمر صافي راجعنا معكم. نروح نديرو فيه. واش كاين نقول لكم؟ هاي الساعة هاي الساعة الوقت 10 10 10. سهل الحاج شنو تطلع دير تصفين ريح. 12 قلت له طلع لي sacoche للدار. طلعها. هكا شكون في ليبان 120 خلاص صاحبي. 120 خلاص. باش بديت روحي باش تقريبا دارت 70 هذا. طيب 70 داري. جبنا كازي واحد عيطنا البارح صارتنا مشكلة. تفضل ايمن. Problème صرنا لهنا. بشوية. ربي يهدينا ويهديهم. طلع كاس في يدي. ولا جينا بعدنا كاع اليوم جبنا كرتونة. ارواح كي تجينا نعطيو هذاك. هاك مرسو هاك. ها هو. هذا انت. هاك هذا. هكذا هكذا. اشوف اشوف. اعطيني مجال. وين شي؟ روح تسال كاش كوان. يا انا الدراهم من فيك الله يسلم خليهم ما كانش ما تخبيلهمش كاع. كيما راهم كيما تصير. هكذا. فهمت؟ صافي رانا معكم هنا دروك في بوهرون في وسط البلاد. ما نقول لكم لا. حافظك مراد. انا كل ما قطع. يقطعوا لها كل من يقطع قطع لها. اوكي اضرب. شوف خويا شوف شارك شوف شارك. شحال لك خويا؟ ما جيت عطل. ما كاينش. ما بقاش بزاف. اصبر اصبر. فيني خلاص امير. مراد معمر يعطيك ديك كبشة بيضاء، يعطيك كبشة بيضاء ديها طلعها. هي عاد معمر خارج. كي شتي والله عاد نص طول ولا. اي شوف لنا. واش راك مور؟ هذاك الجار. يا حسين يا سحاب. واحد من السلطة نقول يعطي لك. ما شفت كيف عطاك، تعال نقول لك على بالك. راجل مع مرته normal. هكاك قلنا 200 متر. ولا غير هاد normal. قطعة ديرها.